دول المعطيات ديال المداخيل في الجزء الثاني. كيفاش يشرح لي كيفاش درسوه. ثم نحن امام نقص ديال الوثائق بالنسبه للميزانيه ديال 2016. هنايا عندنا ميزانيه كتقدم بدون تبويب المصاريف. المصاريف راه مقدمه لنا بدون ابواب، بمعنى غادي تفتح اشكال حقيقي الوقت اللي غادي نجيو للمصادقه ونجيو للتصويت. الوقت اللي نجيو للتصويت اذا كنصوتوا بابا بمعنى خصنا نكونوا امام ارقام واضحه لكل باب، وحنا ما عندناش هاد الارقام. هذه من جهه. الجهه الثانيه بيان النتيجه. تقدر السيد رئيس اللجنه تقول لنا كيفاش درتوا هذا بيان النتيجه. انا كنعرف بيان النتيجه في حدود العلم ديالي، داكشي اللي طالعته انه مجموع ديال المداخيل اللي هي ديال الجزء الاول والجزء الثاني زائد الحسابات الخصوصيه نقصوا منها مجموع المصاريف ديال الجزء الاول والجزء الثاني ونقصوا منها المنقول باش نوصلوا لبيان النتيجه. بيان النتيجه باش نعرفوا شنو هو الفائض الصافي اللي غادي يتبرمج ل 2016. انا بالنسبه لي هذا الشيء المعطيات واش غاديروا هذا الشيء كايناش بكل بساطه. الا شي واحد في الاخوان الان عنده المصاريف ديال الجزء الثاني ديال 2015 يوريها لي، يعطيها لي الان، لا الاخوان ديال اللجنه الماليه ولا غيرهم. المصاريف ديال الجزء الثاني ديال 2015 لحد الان لم نتوصل به، وبالتالي عن اي بيان النتيجه وعن اي مدرسه تتحدثوا. الى فرقتوها مور ما خرجوا الاخوان ديال العداله وجوها لنا، ولا درستوا غير هكاك ببلاش قولوا لنا كيفاش دايره هذه المدرسه وعن اي منهج كتكلموا.